أمل بك شيء؟ عم بخوني شو؟ بتعشق جوزها بجنون، والموت بالنسبة إلها أهون من قساوة التجربة. وآخرتها هيك بدنا نضل؟ أعطيني شوية وقت رح أتركها. اسألي. ما بسترجي أسألك. تختار الهروب أو المواجهة. لحقتيني؟ وليه بدك تلحقيني؟ شو؟ بتروحي تعيشي عند جوزك السابق؟ عشق النساء من الأحد للخميس بعد الأخبار على LBCI.